علاقتنا مع الناس كتعوض، لكن مع الاسف الشديد الوقت ما كيتعوضش. لو تجيبي الملايين ديال الدنيا كلها وتقول بغيت نرجع لواحد المرحلة من حياتي، ما غاش ترجعي. هذاك الشيء علاش كنقول لكم كل مرحلة في حياتكم، كل لحظة نتوما كتعيشوها حتى هاد اللحظه، ما تحسش بالعيا. ما نبغيش نشوف شي واحد مكتئب، ما نبغيش نشوف شي واحد مقلق، ما نبغيش. يعني سبحان الله العلي العظيم، هو الوجه هو المرآة على داك الشيء اللي في القلب. غير من الوجه ديالك غادي نقول لك انت شنو المشاعر اللي كتفكري فيها دابا، شنو الاحاسيس اللي انت كتحسي بها دابا. مقلقه، مهمومه، كنفكر، عندي شي مشكل. شوفوا، كنقول لكم دائما داخل الحصة خلوا داك الشيء برا. صعيب، ولكن ملي تجيني فكرة نخليها تدوز، ماشي نركز معاها. لان هنا شنو كندير انا؟ كنتعلم كيفاش نتخلص من دوك المشاعر السلبية وما نربطش دائما سعادتي بواحد الشرط. غنكون سعيدة الا شريت الدار، غنكون سعيدة الا فرشت الصالون، غنكون سعيدة الا ولدت، غنكون سعيدة الا تزوجت، غنكون سعيدة الا حجيت، غنكون سعيدة الا.